السلام عليكم المتتبعين ديالي الزوينين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحيحه؟ مهنين؟ كلشي مزيان؟ واش كتعاودوا؟ والله الا كنغبر. ايوا هادشي اللي كاين، وسمحوا لي كنغبر عليكم بزاف. انا هذا ما خديتش من حيت هذه السيدة اللي demandيت عندها كاينه في فاس، كاينه في فاس. خديت من عندها هاد السدادات هذا، خديت عندها في النقري وفي الذهبي. خديت عندها هاد السبيب هذا، شوف، وهذا حتى يكمل وغنوريه لكم. خديته حتى هو. خديت هاد العقيق هذا ها هو. خديت هذا، ها هو السبيب، شو ها هو السبيب. خديت هذا هو السمية ديالي اللي غندير في السيكان، هي هذه. ايوا هادشي اللي كاين. هذا غنخدمو واحد سميتو، ها هو رشو خدامه فيه حتى نكملو نوريه لكم. يعني ما غاداش نوريه لكم دابا، ما وريتو لكم، ولكن خصو يكمل باش نعطيه. لا شتو هذه هي السلعة يا اختي اللي جبت، هي هذه. ايوا حنا كنتقاتلوا مع الوقت، ما عندنا ما نديرو، نشوفوا الله اش غيدير لينا شوية بشوية. مشينا في هذا الميدان تنشوفوا تا هو فين غيوصلنا، والحمد لله كنتمناو خير، كنتمناو خير، كنقولوا غنوصلوا، كنقولوا غنوصلوا باذن الله. حيت اللي عنده دراعو عنده الطموح ديالو قوية غيوصل، غيوصل والله. قد ما طوى الزمان غادي يوصل الانسان، عا ما يفقدش رحمه الله سبحانه وتعالى. ما فقد هذيك هي المشكل الكبير. ايوا الله يصايب، الله يصايب. ايوا واش كتعاودوا نتوما؟ كلشي مزيان؟ كي دايرين مع شي حرارة؟ داكشي علاش ما كنبيناش لكم وجهي، راكم عارفين واحد الصوضات راه ما كتلبسي، ماشي ما لابسينش، وانما ما يمكنش ليا نصكم غادا نبقى نبان به، لا حشومه. ها انت شتي اختي، هادو اختي خديت 100، هادو خديت اختي 100 يا البنات، 100 100 100 100 وحده، 100 وحده من هادو. ها هما شوف 100. شختي الا بان لكم هاد اللوغو عند شي حد عرفوه ديالي اخويتي مرت خويا. ها انتو البنات شفتوا هذا اختي، راه هذا راه ديالي يا البنات. لا شي وحده تقول لكم لا هاد السمية راه ديالي، راه ديال رشيده. ها انتو البنات ها هي، قراو مزيان، قراو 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 مزيان، ياك ديالي ولا ماشي ديالي؟ ياك مرت خويا. شتي اختي مرت خويا 100، الله الا خديت 100 حبه. ايوا توكلوا على مولانا. هادشي اللي غنقولو، ما عندنا ما نديرو، الصبر وصافي، كلشي تاع الله، كلشي تاع الله سبحانه وتعالى. انا قلت هاد سميتو ناخذ هذا، خصني دوك الصغار كيبغيو دغيا كيخواو ليا، ايوا خصني نبقى نشري نشري نشري. اللهم الواحد قالك زيد الماء زيد الدقيق، اللهم هادو بعدا دايرين كبارين بعدا، ما هادو فيهم واحد جوج الصيكان، يعني خصني نصايبهم مالياتهم ماشي مولاتهم، كل وحده باغا شكل. هادي مولات المهم الصاك الكبير باغاها كبير يعني ماشي، والسيدة الاخرى باغاها قالت لك المهم يكون صغير شوية، تقريبا قداش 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 بلاتي قداش الشكل اللي باغا تقريبا. نقصوا من هادي هاكا تقريبا هاكا كتبغاتو غير ديكور وصافي كما تنقول، المهم تكون شي حاجة زوينة ولكن غير ديكور. حيت قلت لها راه ما غيهزش لك ال portable داكشي، قالت لي لا ال portable قالت لي عندي فاش غنديرو، قالت لي هذا غير بغيت نديرو، قالت لي مع نتلاقى بشي ناس classe، قالت لي وشحال هادي ما تلاقيت بهم، خصني قالت لي نمشي ندير شي حاجة زوينة. قلت لها المهم هذا، حيت قلت لها انا ملي قالت لي قلت لها راه ما غيهز لك لا تليفون لا والو، قالت لي لا انا ما بغيتوش، قالت لي بغيتو غير شي حاجة زوينة تكون غير ديكور. ما قالت لي سميتو ال portable عندي فين دايراه، ايوا قلت لها ما يكون على خاطرك. اما الاخرى لا، باغا sac النيت ديال الحضور، باغا تحضر العرس في الاخر ديال الشهر، يا صافي كوني هانيه. ومن غنخدم غنوريهم لكم. ايوا حنا كنديروها مع ديالنا اللي باقيين كنعرفوا هما ال clients. البعاد مازال. هذا لا، هذا demande واحد البنت كنت خدمت معاهم واحد الايامات وصيفطات ليا، قالت لي: رشيده، واش تقدري تخدمي هذاك ديال التليفون؟ بغات واحد السيده، قلت لها نخدموا ليها، ما كاين حتى شي مشكل. ودابا انا خدامه ليها فيه، خدمته. ولكن قلت انا هادو غنزيد نعرض ليها، ندير ليها جوج من هاد الجنب هذا. هادو دابا اللي غيشوفوني وكيخدموا غيعرفوا. بغيت نزيد ليها، ندير ليها هنا جوج، بغيت ندير ليها وحده باش الا كانوا شي جوج تليفونات يتهزوا ليها، دير جوج تليفونات. اما هذا كيهز تقريبا على واحد، حيت ملي كتخشي فيه التليفون، تخشي فيه التليفون، كاين على واحد. شي هو راه كبير كبير، ولكن انا جاني في سميتو ندير ليها جوج من هنا، ندير ليها جوج، نديرش ليها غير وحده. هاد اللعيبة هادي ندير ليها جوج، ندير ليها جوج باش يجي، باش الا دار جوج تليفونات. دابا راه هو ما لي والو، بقى لي غير السداده ديالو تقريبا حتى لهنايا، وندير لي ديك الطرطاقه ديالو هنايا اللي كتسد وتحل، صافي، ندير ليه السنيسله ديالو، هو هذا. اما باش نقول لكم شي حاجة اخرى، والله ما عارفه. وهذه هي السلعة يا اختي اللي خديت من عند مريم، ها هي. ايوا قولوا لي كي جاتكم. راه واخا ماشي شي سلعه، وانما ان شاء الله ما كرهناش هذا البيت. شي نهار هذا البيت يعمر بالسلعه والصيكان ويبقى يعمر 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 يعمر، حتى ما نلقاوش منين ندوز باذن الله يا ربي. ليا الخير ليا وليكم ولجميع المسلمين يا ربي. كنضحكوا صافي، وما عرفنا الخير فين كاين، والله ما عرفنا فين كاين. انا كاع ما انا عمرني هضرت في هادشي. شحال دابا انا من عام وانا في اليوتيوب، عمرني قلت غندير هاد سميتو، يعني ما، ولكن ملي جابت الوقت حنا درناها ونتوكلوا على مولانا ونشوفوا الله سبحانه وتعالى شنو كاين. عندي شي سيكان مخدومين، ولكن ماشي ديال المالي هذوك، ديولي انا. غندير لكم عليهم فيديوهات وشوفوهم، واللي بغات شي حاجة مرحبا. ما حناش خاسرين، ما خاسرين والو. حنا على اللي مع الحباب اللي درناها نوريوها ليكم، واللي بغى شي حاجة يجي، مرحبا والف مرحبا. ها هي السيدة مولات هذا مابقاش جاوباتني، ما عرفتش، حيت قلت ليها، ولكن خصني نعيط اليوم، نصيفط لها نقول لها راني، نقول لها تقريبا كملتو، واش غتجي تاخدي امتى وداك الشيء. ملي نكملو ضروري نوريه لكم، ملي غنكملو ضروري غنوريه لكم، ما يمكنش ما نوريهش لكم. هذا هو اللي داير عليه الفيلم. هذا راه demandيت السلعة وكل شيء، والسيدة صافي قلت انا صيفطاتها ليا. ملي صيفطت لي السيدة هذا اللون ومع خاسر ليا الكروسه، ما قالش ليكم حقا الكروسه راني ما خداماش عندي، وياه راني من شوال وانا كنقاصي، مشى ليا ليها، خسر ليا ليها هذا ال chargeur. وعرفتي ما خليت فين جرينا عليها، الدراري خوتي كيقلبوا ليا، ما خلينا ضرب غلف، ما خلينا حتى شي بلاصه. ودابا كنتسنى واحد السيد قال لك لقى شي pièce يحيدها ليا، قال لك من batterie ويدير واحدة اخرى ويدير لي chargeur اخر. على مولانا كنتسناو. وقلت لك demandيت كلشي وصافي، والغد وانا نقول لها: واش صيفطتي السلعه؟ قالت لي: لا، مازال حتى الغد، راه ما بقاش هي الوقت. ونقول لها: اش ديري؟ صيفطي هذا اللون حتى هو. درجه اخر لحظه، ما كنتش غادي نخدمو للسيده، ولكن ربي كبير، حتى حاجة ما خايبة عند الله. يلا البنات تبارك الله، يلا البنات تبارك الله عليكم، وسيروا تهلاو ليا في روسكم ولا لا يخطيكم عليا. يلا bye bye. السلام عليكم، كديرين؟ لاباس البنات؟ انت داك جاني وصلني ال commande اللي خديت من عند مريم، ها هو هذا اللي خديت من عند الاخت مريم. خديت هادو ثلاثه، هذا داك المربع الكحل مربع، شوف، ها هو هذا. خديت من عندها هاد السبيب هذا، خديت من عندها هادو النقريو في الذهبي، خديت من عندها هاد اللون. راه بديت وعاد تفكرت، خديت هاد اللون هذا، ها هو باديه به، هو شتوه. خديت، شنو خديت؟ صافي هادشي اللي خديت، حيت السبيب خديت منه بالكثرة السبيب، حيت كان وقف عليه، واللي دار عليه الفيلم كله هو هاد اللوغو. شو ها هو اللوغو ديالي، هو هذا، ها هو. ها هو هذا. هادشي اللي خديت من عندها، وملي نخدم ان شاء الله غنوريكم.